في رحلة الزمان والمكان. قالت العرب من الشعر أبلغ، وحكت من دفاتر الحكمة أنصعها، فنقل لنا الرواة درر الكلام عن العرب، عن كلام العرب، عن كلام العرب. ترحال مع بلاغة المعنى والمبنى في الشعر والقصة والحكمة، يرويها لكم راشد السعدي، يخرجها أسعد الرئيسي. عن كلام العرب، عن كلام العرب. مستمعين الكرام، طابت أوقاتكم، وأهلا ومرحبا بكم. قالت العرب كثيرا في مدح خير البشرية محمد صلى الله عليه وسلم، ومن الكلام الماثور عن العرب شعرا في ذلك قصيدة البصيري. محمد خير من يمشي على قدمي، محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد باسط المعروف جامعة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد خبيت بالنور طينته، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد خير رسل الله كلهم، محمد خير خلق الله من مضري، محمد مجمل حقا على علمي، محمد دينه حق النذير به، محمد شكره فرض على الأمم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد كاشف الغمات والظلم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد صاغه الرحمن بالنعم، محمد سيد طابت مناقبه، محمد طاهر من سائر التهم، محمد صفوة الباري وخيرته، محمد جاره والله لم يضم، محمد ضاحك للضيف مكرمة، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد نوره الهادي من الظلم، محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد خاتم للرسل كلهم، محمد قائم لله ذو همم. عن كلام العرب. وعن كلام العرب أيضا في مدحه ووصف خير البشرية صلى الله عليه وسلم قول الشاعر أحمد شوقي: ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وسناء، الروح والملأ الملائك حوله، للدين والدنيا به بشراء، والعرش يزهو والحظيرة تزدهي، والمنتهى والسدرة العصماء، والوحي يقطر سلسلا من سلسلي، واللوح والقلم البديع رواء، يا خير من جاء الوجود تحية، من مرسلين إلى الهدى بك جاءوا، بك بشر الله السماء فزينت، وتوضأت مسكا بك الغبراء، يوم يتيه على الزمان صباحه، ومساؤه بمحمد والضاء، يوحي يوم يتيه على الزمان صباحه، ومساؤه بمحمد والضاء، يوحي إليك النور في ظلمائه، متتابعا تجلى به الظلماء.
في رحلة الزمان والمكان. قالت العرب من الشعر أبلغ، وحكت من دفاتر الحكمة أنصعها. فنقل لنا الرواة درر الكلام عن العرب، عن كلام العرب، عن كلام العرب. ترحال مع بلاغة المعنى والمبنى في الشعر والقصة والحكمة، يرويها لكم راشد السعدي، يخرجها أسعد الرئيسي. عن كلام العرب، عن كلام العرب.